وعباد الله، قسما بالرب العلي الا حشومه هادشي، والله الا حشومه وعيب وعار، قسما بالله العلي العظيم. صيفط الدري دابا عند ال marché جاب لي 2 كيلو ديال البصله و2 كيلو ديال البطاطا، 2 كيلو ديال البصله و2 كيلو ديال البطاطا. ها هما، ها البصله، شوف 2 كيلو ديال البصله و2 كيلو ديال البطاطا. ها هي حتكفح عليا، الله يعلمكم الوالدين. 2 كيلو ديال البصله و2 كيلو ديال البطاطا. شحال في نظرك نتايا؟ رمضان اللي فات ديناها المهم العام اللي فات دينا البصله كنت كدير 30 ريال، البطاطا كدير 40 ريال، 7 دراهم، 8 دراهم، نقولوا 10 دراهم و45 درهم. وعباد الله، و4 كيلو الخضرة 45 درهم، 45 درهم، 14 درهم البصله و8 درهم بطاطا. وهذا السيد دار معايا، السيد راه كيعرفنا وقانع غير بدرهم الداي. اما في السوق علم الله شحال دايرة. ما طيش راسك الاخبار دابا ولا دايرة 12 درهم وقيله كتطلع وتهود. وفين هو السي اخنوش اللي غنى الاسعار غادي تهبط تدريجيا؟ غتهبط تدريجيا، فين هي تدريجيا؟ زلقت في الدروج ولا طلعت طلعوا الانعاش ولا شنو؟ والله الا كضحكوا على بنادم، قسما بالله الا كضحكوا على بنادم. رديتونا حميره صاحبي. واش غنصوموا في هاد رمضان بالليل وبالنهار؟ واش الدرويش غيصوم بالليل وبالنهار؟ واش غيجوع بنادم؟ واش باغي ندخلوا من الحبس؟ والله تاخذ فيكم الحق، والله تاخذ فيكم الحق. هادشي اللي غنقول، الله تاخذ ديال امكم الحق. سخطوا بنادم، خرجتوه على الوضعيه، ولينا غاديين غير حيط الحيط. ولا والدين امكم، الله يعلمكم الوالدين.